We live in uncertain times. Amid weakening global governance and growing trade disputes, policy space is shrinking and public trust in institutions is falling. The banking industry is at an inflection point, with new trends emerging and new challenges to overcome. The impact of technology is visible in our lives and on the financial sector. Banks must be agile and adapt to cater to the changing needs of people, keeping in view the ultimate goal of achieving sustainable prosperity for all. It's time to re-examine our role, to navigate through these testing times. Will we shape our future, or will others shape it for us? بسم الله الرحمن الرحيم. ممثل راعي المؤتمر حضرة صاحب السمو أمير البلاد حفظه الله ورعاه، معالي الشيخ ناصر صباح الأحمد الجابر الصباح رئيس مجلس الوزراء بالإنابة، أصحاب المعالي الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم أطيب ترحيب في مؤتمرنا اليوم، وأستهل هذا المؤتمر بالتعبير عن خالص الشكر والتقدير لمقام حضرة صاحب السمو أمير البلاد لرعايتي لهذا المؤتمر، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يمن عليه بموفور الصحة والعافية. وأتقدم بالشكر جزيل إلى معالي المحافظين وإلى ضيوفنا الكرام والمتحدثين وبنوكنا المحلية وشركات الاتصالات وإلى زملائي الأعزاء الذين ساهموا في تنظيم هذا المؤتمر. الصورة المعروضة أمام حضراتكم هي أحفورة لديناصور عاش على الأرض قبل 150 مليون سنة، إلا أن هذا الديناصور يختلف عن سائر الديناصورات التي انقرضت، ويتميز بمميزات. إنه أركيوبتريكس، يعني الريش العتيق، Ancient Feather. هذا الديناصور استطاعت سلالته أن تتكيف مع الظروف القاهرة وتعيش في بيئة صعبة، ويعتقد العلماء أنه الأصل في الطيور التي نراها اليوم. ولعلنا نستطيع أن نستخلص درساً مهماً من هذا الكائن الذي استطاع أن ينجح في معركة البقاء. ومن هنا استقينا عنوان كلمتي لكم اليوم: معركة البقاء، The Battle for Relevance. خلال نصف قرن مضى حققت الصناعة المصرفية نمواً استثنائياً قامت بدور محوري في خدمة الاقتصادات حول العالم، بالرغم من بعض الأزمات التي كانت طرف فيها. وفي الظروف الاعتيادية مثل هذا النجاح يغري بالاستمرار على ذات النهج، ولربما بعض التطوير هنا وهناك. إلا أننا اليوم أمام ظروف غير اعتيادية. الصناعة اليوم تقف أمام مفترق طرق، تحالفت عنده جملة من التحديات الداخلية والخارجية، ولن يعصمنا منها التمسك بالنهج القديم، بل يجب على الصناعة أن تنصهر في قالب جديد ينسجم مع المستقبل. وأغتنم اجتماعنا اليوم لأشارككم بعض الرؤى حول مستقبل الصناعة المصرفية، متناولاً 3 محاور أساسية: عرض وجيز للتحديات، ومستقبل الصناعة، وأخيراً دور المؤسسات المعنية. أبدأ باستعراض التحديات الأبرز التي تواجهها الصناعة المصرفية، وهي أوضاع الاقتصاد العالمي، وثورة التقنيات المالية، والتغيرات المتسارعة في احتياجات وتطلعات العملاء. ولا شك أن هذه التحديات كلها تستدعي النظر والتفكر. فنظرة إلى واقع الاقتصاد العالمي تكشف لنا حجم التحديات. صندوق النقد الدولي مرتين يخفض توقعاته للنمو العالمي في عام 2019 ليبلغ 3.2%، والاقتصادات المتقدمة بالكاد تنمو 1.9%. ومن أبرز معوقات النمو لا شك كما ترون ضبابية المشهد الاقتصادي جراء النزاعات التجارية والسياسات الحمائية والمخاطر الجيوسياسية. ولا شك إذا استمرت هذه التوترات لربما النمو الفعلي يكون أقل حتى من هذه التقديرات. فعلى سبيل المثال يقدر بنك إنجلترا أن زيادة في نسبة التعرفة الجمركية بين الولايات المتحدة الأمريكية وشركائها التجاريين بمقدار 10% سوف تخفض الناتج المحلي لأمريكا بنحو
2.5%، والناتج الإجمالي العالمي بنحو 1%. كذلك يشير معهد التمويل الدولي إلى غموض السياسات الاقتصادية كأحد مكامن الخطر، ويقدر أن غموض السياسات الاقتصادية في الولايات المتحدة وفي الصين قد بلغ مستويات غير مسبوقة حتى لم نشهدها في عام 2008 عام الأزمة المالية العالمية. ولا شك أن لذلك آثار سلبية على البيئة الاقتصادية والمناخ الاستثماري، مما يرفع من درجة التحفظ ويخفض شهية الاستثمار والاستهلاك، وهذا الأمر مشاهد وملاحظ اليوم. على سبيل المثال، أبرز المؤشرات الأسواق العالمية انخفضت في منتصف أغسطس خلال شهر واحد بمقدار 7%. ومن العناصر المؤثرة كذلك على مستقبل الاقتصاد العالمي السياسات النقدية. كان النمو الاقتصادي العالمي في ال10 سنوات الماضية مدفوع بحزمة من السياسات النقدية غير التقليدية. انتشلت الاقتصادات من الأزمة عن طريق توفير سيولة ضخمة وخفض كلفة الاقتراض، إلا أن ثمن ذلك لم يكن زهيداً على الإطلاق. تخطى الدين العالمي مستويات ووصل إلى مستويات عالية جداً، 246 تريليون دولار أمريكي، أي ما يفوق 3 أضعاف الناتج الإجمالي العالمي. وفيما كانت ديون القطاع العائلي تنمو تدريجياً بمعدل 3%، كانت الديون الحكومية وديون المؤسسات المالية وديون الشركات تحقق قفزات عالية جدا. على سبيل المثال، تضاعف الدين الحكومي من 2008 من 32 تريليون دولار إلى 67 تريليون دولار، وأفرطت الحكومات في الاقتراض خاصة الدول المتقدمة. كذلك الحال مع الشركات، ربت ديونها على الضعف من 37 إلى 73 تريليون دولار أمريكي، متخطية بذلك الديون الحكومية. لكن على العكس من الديون الحكومية، كان الغالبية تأتي ثلثي هذه الزيادة قادمة من شركات الدول النامية، ولا شك أن في ذلك مخاطر جسيمة خاصة إن كانت بالعملات الأجنبية. كما شهدنا تدهور جودة هذه الديون، فبعد أن كانت الديون المصنفة تريبل بي ماينس أو أقل تشكل الربع، اليوم أصبحت تشكل النصف. وبمتابعة نسب النمو خلال العقدين الماضيين، نجد أن الدين العالمي في المتوسط نما 6% سنوياً. وإذا استمر هذا النمو بذات المعدل، وأخذاً في الاعتبار نسبة النمو المتوقع في الناتج الإجمالي العالمي 3.5%، فإن الديون خلال عقدين من الزمن سوف تصل 780 تريليون دولار، أي 5 أضعاف الناتج الإجمالي العالمي. ولا شك أن هذه مبالغ ضخمة ومعدلات عالية وغير مسبوقة وغير قابلة للاستدامة. يترافق مع ذلك بلا شك احتمالات تعثر السداد، خاصة عند بدء جولة جديدة من السياسة النقدية المتشددة، مما يرفع من احتمالات تدهور جودة الأصول لدى المصارف. أضف إلى ذلك انخفاض معدلات الفائدة والمعدلات الفائدة السلبية في الاقتصادات المتقدمة، وكل ذلك يضغط على ربحية البنوك ويهدد قدرتها على الاستمرار. هذه العناصر مجتمعة كلها تنفذ إلى أسس الاستقرار المالي وتشكل مخاطر جسيمة لابد من الانتباه إليها. بعيداً عن القطاع المصرفي، لنأخذ نظرة شاملة على الأوضاع، نجد أن كذلك المخاطر في تزايد نتيجة تراخي السياسات وسط ضعف الحوكمة العالمية. بعد الأزمة المالية تضافر قادة الاقتصادات وانتشلوا الاقتصادات من خلال سياسات قوية ومنسقة. لكن هل يا ترى سنجد مثل هذه السياسات وهذا التنسيق في مواجهة التحديات اليوم؟ ومن أبرزها المخاطر المتزايدة لحدوث ركود في الولايات المتحدة الأمريكية خلال السنة القادمة حسب توقعات الفيدرالي الأمريكي، وبالتالي هذه مخاطر جسيمة لابد من الانتباه إليها. هذا نبذة عن البيئة الاقتصادية والتحديات التي نواجهها. التحدي الثاني أثر التقدم التقني الهائل على الصناعة المصرفية. التقنيات المالية الحديثة تتطور وتنتشر بسرعة وتغير وجه الاقتصاد والصناعات التقليدية بشكل عام، حيث تغير تقنيات الدفع الإلكتروني، الذكاء الاصطناعي، تحليل البيانات، طرق عمل البنوك وتفاعلها مع العملاء، حتى أن شركات التقنيات المالية أصبحت الآن تقدم الخدمات المالية مباشرة وتحل محل المؤسسات المالية. وبحسب شركة ماكنزي، فإن 5 من الأنشطة الرئيسية في عمل البنوك مهددة الآن بسبب شركات التقنيات المالية.
هذه الأنشطة تمويل الأفراد، الرهون العقارية، تمويل المشروعات الصغيرة والمتوسطة، المدفوعات وإدارة الثروات، وبما يهدد نحو 40% من إيرادات البنوك خلال 5 سنوات فقط. ومن أسباب ذلك أن شركات التقنيات المالية تقدم خدمات أفضل وبأعلى كفاءة وبأوفر كلفة. فعلى سبيل المثال القروض تقدم من هذه الشركات بفوائد أقل، تصل إلى 400 نقطة أساس مقارنة أقل من القروض المقدمة من نظيراتها التقليدية، وتختصر عمليات السداد من 5 أيام إلى أقل من 5 ثواني، وبكلفة تصل إلى 10 الكلفة من الأساليب التقليدية. لكن ما يقلق ليس الشركات الصغيرة، وإنما عمالقة التقنية كما سماها أكسل البيج تكس، مثل فيسبوك، أمازون، ويتشات، علي بابا. هذه الشركات شرعت في منافسة البنوك على تقديم الخدمات المالية، معتمدة على مميزات أبرزها قاعدة عملاء كبيرة، تكاليف منخفضة للاستحواذ، فهم أفضل للعملاء نتيجة تحليل قاعدة البيانات الكبيرة المتوافرة لديهم. أضف إلى ذلك أن لا تتكبد التكاليف التي تتكبدها البنوك، وكذلك أنها متحررة من الرقابة. وما لم تحسن البنوك الاستفادة من هذه التقنيات فسوف تجد نفسها على خطر وخارج هذه المنافسة. ولا نعني هنا الاقتصار السطحي على أتمتة العمليات، وإنما يتطلب الأمر ذهنية مختلفة تماما تعود إلى الجوهر وتبتكر الحلول لخدمة المجتمعات. التحدي الثالث هو التحول الكبير في توقعات العملاء واحتياجاتهم. عملاء اليوم ليسوا كعملاء الأمس. عملاء اليوم على ثقافة رقمية عالية، يتوقعون الحصول على الخدمات أن أرادوا. ولعل من أسباب ذلك العدد المتنامي من جيل الألفية. على سبيل المثال في الكويت نسبتهم 58%، وبحسب الدراسات فإن 57% من جيل الألفية مستعد للتحول من البنوك التقليدية إلى الوسائل الرقمية وإلى المنصات المالية. و82% من العملاء بشكل عام جيل الألفية وغيرهم يلجؤون إلى الإنترنت أولاً للحصول على الخدمات المالية قبل اللجوء إلى البنوك. ولذلك ما من سبيل أمام البنوك إلا أن تتجه إلى العالم الرقمي، وأن تعتبر من دروس الصناعات الأخرى التي مرت بهذه التحولات. لنأخذ على سبيل المثال صناعة الهواتف المتنقلة. في عام 97 كان أعمدة هذه الصناعة نوكيا، موتورولا، وسوني أريكسون، وحدها تستحوذ على 60% من السوق. أما اليوم آلت هذه النسبة ذاتها راحت إلى أبل وسامسونج وهواوي. ولاحظ أن جميع هذه الشركات من خارج صناعة الهواتف المتنقلة التقليدية. لقد أخفق صناع الهواتف التقليدية في إدراك تطور احتياجات عملائهم، فركنوا إلى الدعة وأفرطوا في الثقة، حتى سحب القادمون الجدد البساط من تحت أرجلهم. وعلى الصناعة المصرفية أن تعير هذا الدرس أذناً واعية، وأن تصغي لاحتياجات العملاء وتطلعاتهم وتغير احتياجاتهم، حتى لا تفقد البنوك منافستها ومكانتها، خاصة في ظل المنافسة الشرسة من شركات التقنيات والاتصالات. لنأخذ مثلاً آخر على شركات أنت فاينانشال في الصين، ويتشات، وأمبيسا في كينيا. هذه الشركات خرجت من رحم شركات الاتصالات والتقنية، ثم نمت سريعاً بعدد عملائها حتى تخطت عدد عملاء أكبر البنوك في العالم ICBC. ليش؟ السبب أنها وظفت التقنية ببراعة ووضعت الإنسان مركز الاهتمام، وبذلك حققت نتائج إيجابية للمجتمعات ولها. وسعت دائرة الشمول المالي. الشمول المالي في الصين ارتفع من 64% إلى 80%. في كينيا حيث تعمل أمبيسا وهي شركة صغيرة أسسها طالب في الجامعة، ارتفعت نسبة الشمول المالي من 42 إلى 82%. هذه الثلاثية يا أخوان وأخوات، البيئة الاقتصادية والتقنيات المالية والتغيرات في احتياجات العملاء وتوقعاتهم، كل بمفرده تحدي كبير أمام الصناعة المصرفية. فما بالكم إذا اجتمعت هذه التحديات مع بعضها البعض، كيف سيكون وضع البنوك؟ لا شك أن الوضع يستحق النظر والتفكر وأخذ الخطوات اللازمة لمواجهة هذه التحديات.
ولا تترك التحديات المجال للصناعة المصرفية إلا أن تعيد صياغة ذاتها. لكن السؤال: كيف لصناعة نحتت ملامحها على مدى قرون أن تبدأ مثل هذه الرحلة؟ لا أزعم أني أملك الجواب، لكن أعتقد أن على البنوك أن تخوض 5 معارك وفي آن واحد. المعركة الأولى معركة كسب الولاء، والثانية خلق القيمة، والثالثة رفع الكفاءة، والرابعة تعزيز المتانة، والمعركة الخامسة استقطاب المواهب. المعركة الأولى معركة كسب الولاء، يتعين على البنوك الاختيار إما بين دور تكون فيه وثيقة الصلة والقرب من العملاء وتلبي احتياجاتهم كما قلت، أو دور تكتفي فيه في إدارة حسابات البنوك، وفي هذه الحالة عليها أن تنتظر وقت استبدالها ومتى يتخلى عنها العملاء. وواقع الحال يقول أن الصناعة اليوم تتقهقر في هذه المعركة. فبين العلامات التجارية 20 الأكبر حول العالم لا تجد أي بنك، بالرغم أنها كانت موجودة قبل عقد من الزمن. ولذلك على البنوك أن لا تعول على ولاء العملاء كمعطى مسلم به. وجدت دراسة حديثة لأكسنشر أن أكثر من 40% من العملاء تلقوا خدمات مالية من مؤسسات رقمية العام الماضي. في كوريا الجنوبية لنا مثال جيد كذلك. تبلغ نسبة الشمول المالي في كوريا نسبة عالية جدا 95%، وبالتالي ما عليها نقص في البنوك ولا الخدمات المالية. وبالرغم من ذلك تمكن بنك جديد رقمي كاكاو بانك وأطلقت شركة إنترنت كورية كاكاو توك في 2017 أن يجتذب 300,000 عميل خلال 24 ساعة فقط، ثم 1,000,000 عميل في 5 أيام، ولم ينقضي عليه العام حتى كان عنده 6 ملايين عميل. هذا الرقم يشكل ثلث عدد عملاء أكبر بنك في كوريا الجنوبية، بنك شنهان. فهل سيطول الوقت قبل أن يصبح بنك كاكاو أكبر البنوك في كوريا الجنوبية؟ لضمان نجاح البنوك في معركة كسب الولاء لابد أن تخلق قيمة مضافة للعملاء، وهذه هي المعركة الثانية. عليها أن تطور الخدمات والمنتجات ووسائل تقديمها لتضمن تلبية احتياجاتهم. لا يكفي أن تكون الخدمة إلكترونية. دراسة أكسنشر كذلك تبين أن نحو نصف العملاء يرغبون في الحصول على النصح والمشورة والمعلومات من البنوك. يجب أن تجتهد البنوك في خلق قيمة طويلة الأمد، لا أن تنظر إلى العملاء كفرص قصيرة الأجل وأهداف مبيعات. ورأينا أثر هذه النظرة القاصرة في أزمة الرهون العقارية، عندما مولت البنوك عملاء غير قادرين على تحمل أعباء الديون، وبالتالي خسرت البنوك بالرغم من تحقيقها أرباح آنية، إلا أنها في نهاية المطاف العملاء والبنوك والاقتصادات ومن وراءهم المجتمعات كلها تضررت. لكن النجاح في معركتي كسب الولاء وخلق القيمة لا يتحقق إلا بمستويات رفيعة من الكفاءة، وهذه هي المعركة الثالثة. ومن سبل رفع الكفاءة أن تستفيد البنوك من البيانات المتاحة لديها حتى تطور من قدراتها على تحليل البيانات وترفع من كفاءة العمل وتتعمق في معرفة احتياجات العملاء. لكن المستغرب حقا أن البنوك بالرغم من أنها تطفو على بحر من البيانات إلا أنها تبدو زاهدة في الاستفادة منها. كما أن بإمكانها رفع الكفاءة من خلال الوسائل الرقمية، الأمر الذي يحقق المنافع للطرفين العملاء والبنوك على السواء، حيث يحصل العميل على خدمات أفضل بوقت أقصر وبتكلفة أقل وبجودة أعلى. والبنوك في ذات الوقت تخفض الكلفة ما بين 80 إلى 90% حسب الدراسات، ويقدر أن توفر 400 مليار دولار سنوياً. لذلك إذا نجحت البنوك في رفع الكفاءة لا شك أنها تجني منافع مضاعفة، ترفع من رضا العملاء وكذلك تخفض من تكاليفها. المعركة الرابعة هي معركة تعزيز المتانة التي نحتاجها في كل المعارك. ومرة أخرى تقدم التقنيات المالية الحديثة وسيلة للعون والظفر في هذه المعركة، فهي تساعدك على سرعة الحصول على البيانات ودقة التنبؤ والعمق في التحليل وإدارة أفضل للمخاطر ورصد المخاطر، مما يؤدي جميعا إلى تعزيز مستوى
المرونة والقوة والحصانة. ولا شك أن كل معركة تحتاج إلى خيرة الجنود والقادة كذلك، وهذه هي المعركة الخامسة، معركة استقطاب المواهب. فرأس المال البشري هو ما يجمع الصورة كلها مع بعض البعض ويعطيها المعنى والقوة. ولا يكفي أن تقتصر البنوك الآن على توظيف الاختصاصات المالية، بل عليها توسيع دائرة الكفاءات لتشمل اختصاصات مثل الذكاء الاصطناعي، تحليل البيانات، تطوير البرمجيات، وكذلك مجالات أخرى مثل علم النفس والفلسفة، وكلها تعطي هذه المؤسسات أفقاً أرحب وعمق في التفكير والنظر في احتياجات العملاء. هذه المعارك الخمس التي ذكرتها لكم تتفاوت الشركات في طريقة ونمط خوضها لهذه المعارك، ولنا في ذلك عبرة وعظة. دعوني أعرض عليكم 3 أمثلة لذلك. Kodak was the dominant name in the photography market for over a century. At its peak, Kodak's share of the photographic film market was over 80% in the US and around 50% globally. Kodak was making significant profits from the sale and development of camera films and expected this trend to continue. While the arrival of digital cameras was changing industry dynamics, Kodak didn't want to risk cannibalizing their own camera films business and failed to see the potential of new technology and the risk from new competitors. The irony here is that Kodak was the inventor of the first digital camera in 1975. It chose instead to stay in its comfort zone, conducting business as usual, failing to understand the evolving needs of their customers. That led to its ultimate demise, as Kodak filed for bankruptcy protection in 2012. Contrast this with Apple's launch of the iPad. Despite the iPad's potential to cannibalize its own computer business, Apple went ahead in order to serve the needs of its customers. It was not afraid to embrace change, even at the cost of its traditional business and products, and the iPad proved to be one of Apple's most successful products. Equally critical is to identify and act upon valuable opportunities quickly amid shifting market performances. Microsoft missed such an opportunity with mobile operating systems, which Bill Gates termed, in his own words, as his greatest mistake ever. So, the greatest mistake ever is that whatever mismanagement I engaged in that caused Microsoft not to be what Android is. That is, Android is the standard phone platform, non-Apple phone platform. That was a natural thing for Microsoft to win. And, it really is winner take all. If you're there with half as many apps or 90% as many apps, you're on your way to complete doom. There's room for exactly one non-Apple operating system. And that, what's that worth? 400 billion that would be, transferred from company G to company M. الحضور الكريم، شاهدنا كيف خسرت كوداك كل معاركها فانتهت بالإفلاس، وكيف فوتت مايكروسوفت فرصة عظيمة أضاعت عليها سوق ضخم، في حين أحسنت أبل إدارة المعارك فنفعت نفسها ونفعت المجتمعات. خلاصة القول، لا مجال أمام الصناعة المصرفية إلا أن تظفر في هذه المعارك الخمس: كسب الولاء، خلق القيمة، رفع الكفاءة، تعزيز المتانة، واستقطاب المواهب. والإخفاق في أي واحدة منها سوف يجلب تبعات خطيرة على الصناعة. الحضور الكريم، أنتقل معكم الآن إلى الجزء الأخير والمحور الأخير من كلمتي، وهو دور المؤسسات المعنية بتمكين الصناعة المصرفية. هذا المستقبل صعب، ولا يمكن للمصارف أن تخوضه وتجتازه بوحدها، لذلك تحتاج إلى الدعم من المؤسسات المعنية الأخرى، ونعني هنا على وجه التحديد المؤسسات التعليمية والمؤسسات الرقابية. المؤسسات التعليمية عليها دور حيوي في إعداد الخريجين لاحتياجات المستقبل، والتي ستختلف تماماً عن مثيلاتها اليوم. المنتدى الاقتصادي العالمي يعتقد أن خلال عامين ستموت 75 مليون وظيفة، وستولد 133 مليون وظيفة جديدة. والسؤال: هل نعد خريجينا للوظائف التي تحتضر أم لتلك التي تولد؟ أما الشق الثاني من الدعم الذي تحتاجه البنوك في مسارها التحولي فيأتي ويقع على كاهل وعاتق المؤسسات الرقابية. المؤسسات الرقابية عليها تحقيق توازن دقيق وصعب
في إحدى الكفتين حماية العملاء وتعزيز الاستقرار النقدي والمالي، وفي الكفة الأخرى دعم الصناعة وفتح المجال أمامها للتطور والازدهار. ولدعم هذه الصناعة وللمضي في مسارها التحولي لابد من التركيز على ثلاثة جوانب أساسية: دعم الابتكار، تعزيز التعاون، وبناء القدرات والمهارات. فعلى مستوى الابتكار بنك الكويت المركزي يعمل جاهدا في هذا الجانب. على سبيل المثال أطلقنا العام الماضي ساند بوكس، ريجولاتوري ساند بوكس، وهو البيئة الرقابية التجريبية التي تسمح بتطوير البرمجيات والسماح للشباب لاختبار برمجياتهم في أطر آمنة دون تعريض النظام المصرفي للخطر ودون إعاقة الابتكار. كذلك يعد بنك الكويت المركزي البنية التحتية للاقتصاد الرقمي. لدينا الآن نعكف على إعداد نظام متطور للمدفوعات وفق أحدث التقنيات، ينبثق منه 8 أنظمة متطورة لدعم التقنيات المالية. الإجراءات الرقابية كذلك تحظى بجانب كبير من الاهتمام لإعادة هندستها وفق أساليب رقمية وللتركيز على جوانب السوبتك كما نقول، اللي هي الرقابة بالأساليب التقنية. منها على سبيل المثال مبادرة الإطار المصرفي المفتوح الأوبن بانكينج، وكذلك الإلكترونيك KYC أو اعرف عميلك الإلكتروني. يحرص كذلك البنك المركزي على التعاون مع الجهات الرقابية على مستوى العالم والوطن العربي والمستوى الخليجي وكذلك المحلي. على سبيل المثال نتشارك مع الأشقاء في الوطن العربي لإعداد نظام لتسوية المدفوعات، ونظام تسوية مدفوعات آخر على مستوى الخليجي، ونظام للأمن السيبراني على المستوى الخليجي كذلك. وعلى المستوى المحلي كذلك البنك المركزي يتعاون مع كثير من الجهات الرقابية المعنية بهذا الأمر. كما هو الحال مع البنوك، كذلك الجهات الرقابية تحتاج إلى تنمية وبناء وتطوير قدراتها ومهاراتها، ونجتهد في بنك الكويت المركزي لتحقيق ذلك. في العام الماضي دربنا 1353 موظفين في برامج تدريبية متخصصة عددها 232 برنامج. وأنتهز هذه الفرصة الطيبة وهذا الجمع الكريم للإعلان عن مبادرة من بنك الكويت المركزي والبنوك الكويتية بإشراف معهد الدراسات المصرفية، أسميناها مبادرة كفاءة لتطوير الشباب الكويتي. هذه المبادرة تضم مجموعة من البرامج المتخصصة اللازمة لتنمية الصناعة المصرفية ولمساندتها في برنامجها التحولي. تشمل على سبيل المثال الدراسات العليا لأفضل الجامعات حول العالم، برنامج للأمن السيبراني، برنامج لإدارة المخاطر، وبرنامج للتدقيق الشرعي، وغيرها من البرامج المتطورة. وهذه إن شاء الله شجرة آخذة في النماء والتطوير. نعتز كذلك بالدور الذي يقوم به معهد الدراسات المصرفية الذي يرأسه بنك الكويت المركزي وتتشارك فيه البنوك من خلال تدريب الشباب الكويتي. العام الماضي فقط درب 4762. كما نفخر أن الكويت تحتضن مركز صندوق النقد الدولي للاقتصاد والتمويل في الشرق الأوسط، الذي يوفر خدماته وتدريب متميز لأبناء الوطن العربي كافة. 1477 متدرب العام الماضي فقط بكلفة بلغت 9 ملايين دولار تقريبا. ختاما، ما من شك أن الصناعة المصرفية لم يعد بوسعها الإصرار على البقاء على النهج القديم وفي حدود نموذج عملها الحالي بغض النظر عن التحديات، وعليها أن تجتهد لتنتصر في المعارك الخمس، وعلى المؤسسات الرقابية والتعليمية أن توفر البيئة الداعمة لها. وكما قال أينشتاين: لابد للإنسانية من نمط تفكير جديد إن أرادت النجاة والرقي إلى مستويات أرفع. الحضور الكريم، الصناعة المصرفية تقف أمام مفترق طريقين لا ثالث لهما: إما أن تتشبث بما ألفته من عمل متغافلة عما يحيط بها من تحديات، إلى أن تفقد سيادتها إلى صالح منافسيها الذين يتزايدون عددا ويتباينون نوعا، وحينها سوف تدفع الصناعة المصرفية إلى الحافة. وإما أن تسلك الطريق الآخر، والذي وإن كان محفوفا بالتحديات ومزدحما بالمنافسين إلا أنه مليء بالفرص، ويتطلب إعادة تشكيل للصناعة المصرفية بحيث تكون أقرب للعميل وأكفأ في العمل وأبرع في التقنيات، وبالتالي أقدر على مواجهة المستقبل. ضيوفنا الأعزاء، أنا شاكر لكم حضوركم وتشريفنا لليوم،
وأتطلع إلى النقاشات الثرية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.